بدنا نرسم حرف ال K زي ما حكينا، حرف ال K انا اعطيته احداثيات، هلا هاي الاحداثيات ما حطيتها انا هيك اعتباطا، لانه ربطتها بوين الروبوت بيقدر يوصل. فلو حطيت مثلا مترين مش راح يقدر يوصل مترين، اه؟ فانا حسب البوما 560، بوما 560 element من هون او UNIMET، هاي النقطة أنا حطيتها هون 0.20 على ال X، هذا بال Z plane، يعني Z بتساوي 0 لكل هذا، فاهمين؟ كل فاهم؟ لما بقول Z بتساوي 0 يعني كأنه هاي الصفحة هي Z بتساوي 0، واحنا عم نرسم عليها وما بدنا نطلع ال K، بدنا نرسمه، يعني ال sheet اللي بدنا نطبع عليها راح نحطها على ال Z axis، على ال zero، على عفوا على ال X Y plane، ف Z 0، وبدنا نرسم عليها حرف ال K. فهون ضمنيا مفهوم انه في كل واحدة من الاحداثيات هدول ال Z 0. فرح نيجي ناخذ هذه من هون، هلا رح نطلع من هون 0.2 0.5 اللي هي بالمتر، هاي كلها بالامتار. هذا مرتبط باطوال ال arms وال links تبعت البوما. 0.7 0.5 0.7 minus 0.5 0.7 minus 0.5، وبعدين عندي اخر شيء هاي النقطة 0.2 minus 0.5، وكل هدول احنا مفترضين فيهم انه ال Z بيساوي 0. هلا رح نرسم بالطريقة هاي، التخطيط تبعنا انه رح نبدا من النقطة هاي اللي موجودة هون، ورح نرسم بهذا الشكل، نحطه بالاحمر. طبعا هون رح انتقل اول شيء اروح على النقطة هاي، فرح ابدا من النقطة هاي، رح انزل القلم stylus، وبعدين رح ننتقل مرة واحدة من هون لهون. هلا في عندنا اكثر من path، بدل ما ارجع اعيد على نفسي من هون واطلع هيك واطلع هيك، رح انتقل هون خط مقطع. هذا stylus ايش رح يكون؟ off، رح ارفع القلم. okay؟ هلا انا رفعه القلم هون رح اعملها بشكل رح اغش شوي، بس هي الطريقة الصحيحة انه انت ترفعه شوي عن الورقة مثلا او تلف stylus. انا هون رح اعمله بس مش رح اعمل plotting للخط. بس الطريقة الصحيحة مش هاي الطريقة الصحيحة، الطريقة الصحيحة المفروض يرتفع القلم معك. يعني لو هاي هي ال Z plane وانت رسمت الهاي، هون المفروض يصير معك ترفع شوي صغيرة بحيث انه ال stylus يرتفع عن الورقة، تنتقل هون وبعدين تكمل، وبعدين فرح نعمل هيك، بعدين رح نعمل هيك، بعدين رح نعمل هيك وننتهي بالنقطة هاي. ففي عندي خط، وهذا طبعا بده يكون لازم يكون Cartesian plane، Cartesian trajectory، ما بصير يكون joint space، لانه انا بدي اتاكد انه ال orientation تبعي طبعا دائما رح يكون في داخل الصفحة، فال orientation تبعي رح يكون ال X axis تبع ال tool داخل بالصفحه. هلا يمكن كان لازم اعمل ال Z axis على اساس القلم نمسكه هيك احنا، وال frame الاخير تبعه ال Z هيك جاي، مزبوط؟ مش هيك ال frame الاخير 6؟ فبس انا مش مشكلة، هلا عامل ال X هيك، فراح تكون ال X نازله هيك على الورقة، فاهمين؟ فانا معتبر انه بال X axis تبع هاي انا ماسك القلم، نزلت القلم بحيث انه ال X صار نازل بهذا الاتجاه، فهذا ال orientation، وراح امسك القلم هون stylus نازل، بعمل plot، برفع شوي صغيرة، بمشي هيك، بنزل، بعدين بنزل بعمل هذا وبعمل هذا. okay؟ هذه هي الخطة تبعتنا، هاي المخطط تبعنا كيف نرسم حرف ال K. لازم الجا لل trajectory planning، ولانه راح نستخدم ال 6 S، ال iKind 6 S راح يسهل علي من ناحية الحسابات، ولا راح يطول. وانا بقدر استخدم لانه هي لها spherical wrist، فلانه لها spherical wrist راح نعتمد بشكل كبير على ال iKind 6 S منهم. راح نطلع ال trajectory، راح نعمل ال T's، هلا متذكرين هون راح نعمل ال T وبعدين هذا راح يعطيني Q، فهو راح يقول لي اذا بدك تحقق هذه ال T في ال Cartesian space بدك تحرك ال joints تبعت الروبوت على ال Q في مكان لمكان. okay ماشي؟ كل فاهم الخطة؟ هي عندنا خطه.